وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك رب السماوات والأرض وما بينهما رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا
وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا رب السماوات
رب السماوات والأرض وما بينهما رب السماوات والأرض وما بينهما رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن جزاء رب السماوات والأرض وما بينهما رب السماوات والأرض وما بينهما رب يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن ذلك
يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. إن